محمد رسول الله هو محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ما شاء الله تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا الله ما شاء الله